هسه استوى والله مرة أجنبية، بس ما أدري يا بلد، وقفتني. امزح، good، امزح، good، good، امزح. شوفوا الجو، المصاري يخرب وراه. ها يعني با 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 با. هسه اوريكم، بس ولا وياي واحد. شوف، تونس باي. هلو بيت جامعتي من زمان تسبح، صار الشقة مالتي. هاي صار لي تقريبا 8 ايام، 8 ايام، ايه، 8 ايام الى 10 ايام. كل شيء موجود، شنو ببالك موجود، بس انا اقول لك فلوس، رب اديني الفلوس. ها الفلوس، عندك فلوس تبوس وتدعي. كمل انت بعد. واي من واعد طين طين طالع. هذا vlog، اول مرة بحياتي اسوي vlog. تمام، ليمون، تونسين. با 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 الشقة شلون تنفتح. تمام، شوفوا شوفوا. انت ما لكم شغل بسن. ابتسامة هاي وواقع. متونسين خواتي العمي. ها شوف، ها ها هاي الشقة وقع بعد الفلوس مالتهم من وقعت. فلوس وقعت.